صباح النور عليكم كاملين، معكم بايكرز برادرهود. واليوم السبت رود تو كازابلانكا كونفيرونس مع وليد مروكي رايدر، ونشوفوا الاجواء كيفاش غادي تدوز في لافاك ديال ليكو ديال عين السبع. والله الا مشتاق نشوف الوليدات اللي كاينين تما كاملين، ولاد وبنات بجوج. اطلع طلعتي شحال من كيلو اصاحبي؟ 13 والتلفه في الدار البيضاء صاحبي. عرفتي اللي ما حافظهاش امبوسيبل تحفظ الدار البيضاء كامله واخا تبقى عايش فيها حياتك كامله. دوزو نشوفوا واحد الاسطوره ديال الكابراج يا مات البيك ب 160 في 2014 ليبوك. وفين اخاي جوجل ماب نيشان؟ لا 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 لا. ايوا موراها فين؟ هادي صافي هو الأسطورة. طوكيو فين عشيري؟ بخير مزيان؟ اهلا كي داير با عمر؟ مزيان هاني هاني مزيان الله يحفظك. وقريبه من هنا من جهه الطريق ليه. ويلي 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 لا خويا ما نقدش باور فول باور اصاحبي. ويلي ويلي وليد انا جاي في الطريق. راك جاي في الطريق؟ تلقى في مرجان ديال عين ساعة مرجان ديال عين السبع. مرجان ديال عين السبع. مرجان صافي الدراري سير. مشيكا دقي سيلفر فين عشيري؟ ويلي ويلي السلام خوته. السلام عليكم. السلام عليكم تحياتي خويا هانيا مزيان الله يحفظك. يلا شاف That mad ass dog pound gang, it's a DPG thing. Corrupt from the SC. You wanna test me? Let's see if you'll survive 40 from the SC. You wanna test me? Let's see if you'll survive 45 times. Like a hollow point headed for your dome. Take a couple steps, turn around in its zone. Couldn't withstand the murderous mental. I subdue and then take two to your temple. When I cause holocaust from what's written, niggas collapsing when the straps is spitting. Look, this is how it's done, nigga. 1, 2, 3. I grab my strap, your best run, nigga. I give a fuck, corrupts the kingpin of the clique. Little was G with the biggest dick. Shit, a motherfucker better recognize. With the twist of my wrist like OJ, you won't die. I snack on motherfuckers like a bone. Wanna be the shit upon the microphone ever since I was born. Not to ever love a bitch. Learn game after game. That's why we are the best. Motherfuckers be gangin' styles minute after minute. But soon as you did it, I smelt the nigga. Shit. Now what would you do? If you could fuck with me or my crew? They got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve them. I run through the money. The pressure be calling. Left on my blessings. I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage. I'm going through something. That's why I ain't calling. Phone and progression is all that I wanted. The phone and affection. I summon and dub it. خلي بالك هاد البيرمي ديالي نوريكم بيرمي بوطوف 1979 4 سيلندر ديك الساعه 4 سيلندر كوازاكي الاولى 4 سيلندر 4 بو دي شارج. هذيك الساعه راه حنا قديم علينا هادشي. ما كانوش كيدووا، نقول لك شنو كانوا كيديروا. شنو الله يرحم كنكتبوا الموضوع، ما كانوش كيدووا بالسنتيمتر كيوب بحال دابا.
عندك تميل عندك السمين عندك السيلان كانوا كيدوب السيلان دراري 3 سيلان 4 سيلان وكانوا الزناتة كانوا كيتجمعوا فيها حيت الاخرين كيسخنوا ديالو الزناتة كانوا كيتجمعوا ديك الساعة بون 750 فور 40 عام 40 عام ها 40 عام نيشان الله يطول لنا عمرك نقولوا بحال لا ان شاء الله راه ساباس فيت ترى تولي تبان لهم هاد الاسمين الان جاي شي حاجه قديمه وانت راه ولدك غتولد يقول لك منين والدك ترى هذيك الوالد اصاحبي روندوني فين كتمشيو في المغرب للسود ولا شي حاجه الورزازات لحد الساعة وقيلا عمر روندوني زوينة يلاه جينا من أكادير باش ناخذ مراكش غنديروها السيمانة الجاية والمرة الثالثة مشينا بالطوموبيلة وجرينا لا رومبور مشيتو مبني من الليل لا مبني من الليل كدوز على سردون وكتبقى الميل عرفتي شحال ضربنا؟ انا مشيت انا 140 كيلومتر ضربنا في 8 السوايع حيت كل واحد كتسالى الطريق صافي كاين اللي ما كيبقى I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. A phone in affection, I summon it. Summon it, dub it. Quand vous voyagez, vous formez. Pour ça, il faut voyager, il faut découvrir votre pays. Tabarakallah alaykoum. Moi, je suis fier de vous, je suis content de vous recevoir ici. Vous êtes tous mes enfants. Et j'espère que vous irez loin. Tabarakallah alaykoum. You 50, it's really the time. Why are you all on my phone like you want me? Like you wasn't pushing the kid to the side. I don't know if you thinking I'm blind. Cross on my crosses and doubt on my eyes. Done with your efforts, I'm dealing with pressures. I know it's a lesson, that's word of the wise. Dubbing the mixes I'm mixing, I know I've been missing. I needed some personal time. All the pictures, dimensions, I go with your digits. I mean it, I'm staying inside. Donc reste avec nous, il y a plein d'activités, il y a plein d'énergie. Avec la présence de deux invités les plus connus au Maroc, c'est Marika Diver et Maker Brotherhood. Merci. Bonjour et bienvenue aujourd'hui dans notre deuxième événement de notre club Ciné Radio Asbach. Bien sûr, cette fois sous forme un changemaker. Et voilà, tout d'abord, je tiens à remercier notre cher doyen, monsieur Driss El-Badi. Encore un remerciement qui est très particulier pour madame Bouchra Boufour, qui était la vice-doyen, bien sûr. Alors, chers étudiants, tout le monde sait que l'espace de social media aujourd'hui est quelque chose qui est très particulier et dans différentes promotions, différentes catégories d'âge. Et voilà, aujourd'hui, on a deux invités, on a deux youtubeurs qui ont influencé les jeunes spectateurs, bien sûr, les jeunes marocains, par leur ambition, par leur motivation et par leur patience, bien sûr. Voilà, je vous demande, mesdames et messieurs, pour applaudissez, s'il vous plaît, les jeunes invités, Maroki Raider et Biggest Brotherhood. Bien sûr, je rejoindrai sur scène, s'il vous plaît. Voilà, اليوم بغينا قبل ما نبداو نعرفوا les deux personnalités. شكون هما ماروكي ريدر، شكون هو بايكر براذرهود، ونتعرفوا عليكم اكثر وتقربوا للبوبليك باش نعرفوا حتى لو باركور ديالكم كومون سا سباس. السلام عليكم بعدا نشكروا على العافيه كلنا مغاربه صح. دونك بغيت نقول لكم بعدا شكرا لكم كاملين على الحضور ديالكم وشكرا
الدويان ديال لا فاكولتي تبارك الله عليه راه مسطي صراحه مسطي والله الله يخلي لكم يهلا بكم النقاط. المهم المروكي هو بحالو بحال اي واحد جالس هنايا. كان عنده واحد دريم حلم في لي 18 ديالو 17 انه في لي 20 غادي يكون مشهور. دونك هذه حاجه عمرني قلتها شي واحد داكشي، مي كان في لي 20 ديالي كنت غادي نخدم باي طريقه بالممثل ولا شي حاجه مي نولي مشهور. وعندي بوت ديال لي 30 حتى نوصل ان شاء الله نقولوا لكم نعاودوا انفيتيو. لا باسيون ليدي ديال اليوتيوب، واش لا باسيون جاتك من وراء لاشين يوتيوب وبيان حتى دارت قبل من دابا غير باش نقول لك دابا لاشين يوتيوب في الاول ملي كتبداها ما كتبداش وانت متراسي زعما الكارير ديالك ولا شنو غادي دير من هنا لقدام ولا كيفاش غتولي. كتبدا او ديبي كتبدا داكشي اللي بغيتي اللي كتبغي دير، ولا بديتي اون شين يوتيوب راه بحال كتبدا شي شركه. خصك اول حاجه تفكر فيها هي كيفاش انا غادي نعاون الناس باش يتفرجوا فيها، حيت خصك ضروري توفر للناس شي حاجه اللي غادي تعاونهم بها في حياتهم. ان اونتربرونور كي ديما كيخدم على انه يوفر بعدا شي حاجه للبوبليك اللي غادي يشري من عنده داك البرودوي ولا شي حاجه، وعاد كي ياخذ لو بينيفيس من داكشي. دونك بحال هكا لاشين يوتيوب خصك في الاول تشوف الحاجه اللي غتقدر تفيد بها الناس. انا شفت راسي بما اني كنت دوزت لي موطو في الاول، دوزت بزاف لي موطو قبل ما نبدا لاشين يوتيوب. كانت تقريبا بديت لاشين يوتيوب بلا جي اس اكس ار 700. دونك كانت هي ديجا كانت راه سي ما 6 موطو. دونك انا شفت باللي هذا الدومين هو كيفاش نقدر نعاون الناس وفين نقدر نفيدهم تجربتي الشخصيه. دونك هذه كانت تقريبا البدايه ديالي، والحمد لله انا ملي بديت بوت واحد اوبجيكتيف واحد هو لا كاليتي. انا كنت عارف باللي داكشي اللي ما كنتفرجش فيه ولا نقدمو انا المحتوى المغربي. دونك عرفت باللي خصني نخدم لا كاليتي، حيت هذيك الوقيته في هذاك الدومين كانت ناقصه شويه لا كاليتي. مع كامل الشكر الاخ عمر اللي قبل مني وكنحتارموا هذا العبادي، ولكن كان هو من المحاربين القدام واللي كيحاول حتى هو يغيروا لا كاليتي. دونك ملي دخلنا على هذه لا مونطاليتي ديال اننا نبدلوا شويه لا كاليتي في هذا الدومين. هادشي اللي كاين. دونك نقدر نقدم زي مروكي تحياتي. شكرا. Alors, salam alaikum. Bikers Brotherhood, c'est Omar Saidi, donc j'ai 24 ans. L'idée de YouTube, quand je fais une idée pour partager les vidéos des trips. En fait, quand je voyageais, بعيد على الموتور، يعني الكونتوني ديال الفيديو اللي كنلوح ما كانش شي علاقه له بالموتور. دونك لوبجيكتيف سيتي جوست بوغ نخلي دي سوفينير. Donc نخلي دي سوفينير et en même temps نقرا دي كومونتير. J'ai vu que je voyageais un peu près partout في لا كوري دو سود Sénégal. دونك كاين شي دراري كيبغيو يسافروا تماكن كيخليو لك دي كومونتير كيسولك زعما نشوف كيفاش داير تما كيفاش هادي كيفاش هذا. صافي مع الوقت موراها بشي مده بقيت كنت انفلونسا واحد الفيديو ديال واحد البرازيلي كان كيعرف واحد السي بي اللي كان عنده كان كيخيط في الدروبه وهذا فهمتي. كنت باسيوني. كان عندي داك الساعه واحد السكوتر صغير. صافي من تماكن خديت موطور كبير بديت كنصور غير الطريق ما كاين لا صوت لا حتى شي حاجه. دونك غير الطريق والموسيقى. دونك بقيتي كتشوف فيديو بزاف راه غتمل. موراها بشويه بديت نقرا في لي كومونتير تيقولوا لي علاش ما تحاولش تدخل الصوت ديالك في الفيديو. شوف دونك مع الوقت قلت علاش لا. صافي خديت واحد الميكرو ما نقول لك الفلوق الاولاني اللي صورت راه كنرجع كنشوف راه كنطفي داكشي راه ما فيه ميت شاف لا كاليتي الصوت لا حتى حاجه. البديه صافي مع الوقت هي هذيك بقيت كنبارطاجي وليت كنحس براسي لا بيرسون ديالي هي اللي كاينه في الفيديو. كاين كومونتير نيجاتيف كومونتير بوزيتيف ولكن كنت فوالا كنلقى انا بالنسبه لي مرتاح وحتى بنادم اخر كيعجبو الكونتوني واخا ماشي شي حاجه مي بون في الاول. صافي من تما وبديت كندير لي فلوغ هذا وهذا. ابار سا سي اون بيرسون اللي عزيز عليها لو ريسك عزيز عليها لادرينالين le danger. Donc, donc je suis passionné par l'adrénaline et tout ce qui est risque, tout le monde. Donc voilà. Bravo. فوالا اليوم البوبليك بغى يعرف شكون كيفاش جاتكم هذا لو نون هذا التسميه ديال ماروكي رايدر
وبايكر براذر هود. يعني شنو كتعني هذه السميه هذه وكيفاش جاتك ليدي باش تحطها ك يعني اسم فني كما كنقولوا وباش كيعرفك الراي العام بهذا لو نو هذا كيفاش سور بور لي دو. Le nom de Bikers Brotherhood Ninja, en fait, c'est à peu près la même chose, ou l'inverse. Donc, j'avais un rêve, c'est d'ouvrir un garage, quand il y a des garages, il y a la mécanique. Donc, je كنفكر شنو السميه اللي تقدر تجي من لي فيديو et en même temps تكون شي شهره حتى في المغازان في الستور ديال الريباراسيون ولا حيت كنفكر دونك هاد السميه ديال بايكرز برادرود جات من بليزيور نو. يعني بقيت كنكتب وكنرسم وكنعاود au final لقيت بايكرز اللي هما لي موطار وبرادر هود اللي هي الاخوه. دونك سي اون فراترنيتي دو موطار. دونك هذا منين جات السميه. غنوجد لكم دي فوتو خدناهم باش تعطيو دي كومونتير بريسك تقريبا شي 6 ديال الفوتو وبغيناكم تشوفوا هذا فوتو هذا فوتو وشاك فوتو تعطينا لي كومونتير وترجعونا شويه اللور وفوالا بجوج بور لي دو وتعطيونا كيفاش هذيك ليستوار كنتو تعيشوا في شاك فوتو. داكور فوز بري الوغ عطاك هذه ماشي يدك هذه يدك والله لا دونك ابار دونك هنا ابار لا ميكانيك كانت عندنا واحد الستافيطه ديال الشركه وكان جاتني واحد الفكره باش نبدا نبيع الليمون. مال المنبر كنبغي نحيي واحد جوج دراري تا هما مسطين كانوا كيمشيو معايا امين ومعاد. كنا كنشدو الطريق لسيدي قاسم. بعض المرات كنمشيو للخنيشات مع 3 ونص الصباح كنوصلوا مع 5 الصباح تما كاين كندوزو كنهزو واحد 3 ولا 4 د الجنايه وكنمشيو كنبداو النهار كامل تما كيقطفوا كنعمروا الكوربات وكنهبطوا من هنايا اما الوفاق حدا المحل ومن كنعاودو نبيعوه. المهم اكسبيريونس زوينه. هنا غتكون عندي واقيلا شي 4 سنين بحال هكاك ولا 5 سنين وهنا شي 18 عام. ها؟ باش ما فهمت. نيكست. هاد لا فوتو هادي كتفكرني في 2016. دونك الباركور ديالي يونيفرسيتير obtention d'un diplôme Bac plus 5 avec double diplomation l'université de Lorraine de France ou l'université de l'IGA de Rabat. Donc c'était le jour de التخرج. Donc il y a 3 ans. هادشي زوينه رجعتونا فريمون يوتيوب غير عطيك شي حاجه في حياتك زادت فيك القدام. قدرتي توفق بيان سور لا كيسيون بور لي دو قدرتو توفقوا ما بين يوتيوب والباركور ديتود ولا رجعنا لور درنا واحد فلاش باك ولا واحد فيدباك واش تقدروا تختاروا ما بين شنو تقدروا تختاروا سوا ليتود ولا يوتيوب. فوالا Les études c'est très important, mais ماشي دوك les études اللي كيقراو في المدرسه ولا كيقراو في الباك. مي باغ كونطخ داكشي اللي غتقرا في الكتب داكشي اللي ما عمر المدرسه عمر لونيفرسيتي غتقرا لك اللي هي الديفلوبمون بيرسونيل البي ان ال بروغراماسيون نيورولينغويستيك و سميتو ليدوكاسيون فينانسيير لا بلوز امبورطون. دابا كاين منكم شحال واحد يكون عارف هاد القضيه هادي. ابار سا بالنسبه لليوتيوب جو غان ما في من لو ستور اي YouTube en même temps. Ça veut dire que YouTube, quand j'ai une communauté, les gens qui ont des réparations, etc. Après l'obtention du diplôme, j'ai mis en route, j'ai fait 5 000, 6 000. Le poste, c'était du Big Data analytique. C'était parmi les postes les plus payés au monde. Il y a le Big Data, le base de données. Donc j'ai tout laissé tomber pour conquérir le store ou la vente ou le commerce ou l'esprit entrepreneur.
مي قرا باش تاخذوا لو ديبلوم ديالكم ومرة داك الساعه حتى درتي شي حاجه راه جات معاك.